ميمي احكي لي بالتفصيل شو عملت دادا أنجليكا وأنا مسافر. يلا. ها دخلت الغرفة وسكرت الباب. آه بعدين شو عملت؟ شربت من هاد. يا عيب الشوم يا عيب الشوم. ايه سكرت الباب، بعرف. بعد ما سكرت الباب وقفت هون صارت ترقص شنقليلة شنقليلة. يعني فتحت live اكيد. فهمت عليك فهمت. وبعدين شو عملت بعد ما خلصت؟ نامت. اكيد انسطلت وعم تصوركم وتنزل كمان. كنت بشوفها بتنزل على حسابها كأنه انتو كلابها. وشو عملتي انتي؟ كيف عرفتي؟ كنتي نايمة، عاملة حالك نايمة وشايفة كل شيء. هاي غلطتي لأني جبت لكم.